من هلأ معك 24 ساعة، يا أما بتختارني أنا وثروتي، يا أما بتختار هي البنت. وإذا كان قرارك إنه تختار هي البنت، رح رجعك شحاد مثل ما كنت أول ما شفتك، وهذا وعد مني. وانتي صيبة، أنا آسفة، بس أنا خسرت كتير لحتى أحصل على رانفير، وإجيت لهون لحتى رجعه. الموضوع ما شخصي.